السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي صحه جيده. كيف ما شفتوا في العنوان ديال الفيديو اليوم غادي نوريكم كيفاش تكريو اون نوفيل سيسيون. من بعد غادي نقول لكم علاش سي امبورطون دو كريي اون نوفيل سيسيون في لا ماشين ديالك في الاورديناتور ديالك. دونك غنبدا نشرح سي كوا اون سيسيون بعدا باش تفهموني. بيان سور لي زانفورماتيسيان غيكونوا ديجا عارفين، حيت هادو من الاساسيات اللي خص يكون عارفهم ان انفورماتيسيان. مي هاد الفيديو هذا درتو باش يستافد معنا اي واحد. فوالا، دونك الا دخلتي هنا لديماغي كتلقى هاد البلاصه هادي مون بيسي ديالي ولا الكونت ديالي سميتو ادمين. هاد الكونت هذا كيتسمى اون سيسيون. دونك انا غنوريكم كيفاش تكريو اون سيسيون ابري نشرحو علاش سي امبورطون. دونك انا هنا غادي ندخل لا ماشين فيرتويال. بالنسبه لهاد القضيه ديال لا ماشين فيرتويال غنشرحها لكم في فيديو اخر، غتفهموا عاوتاني علاش مزيان تخدموا بلي ماشين فيرتويال و سي كوا ديجا لا فيرتواليزاسيون. بون ندخلو هنايا، ديجا عندي ويندوز 10 هنا في لا ماشين. هنا باش تكري اون نوفيل سيسيون كتجي هنايا بلاصه لا ريشيرش، كتمشي للبارامتر. كنمشيو للبارامتر، كنمشيو للبلاصه ديال الكونت. من بعد كنمشيو لفامي اي اوتر utilisateur. نورمالمون لا سيسيون اللي ديجا عندي محلوله هنايا ادمين. كيف ما كتشوفوا هنا كنديرو باش ناجوتيو نوفيل سيسيون ولا كيتسمى ان نوفيل utilisateur. on clique ici. هنا غيطلب منك باش تدخل اما لادريس ايميل ولا التليفون. هادي بيان سور الا بغيتي دير ان كونت اون لين. حنا غادي نديرو ان كونت لوكال، دونك غنديرو je ne dispose pas des informations de connexion de cette personne. هنا غيطلب منك باش تكري ان كونت ولا كدير utiliser plutôt un numéro de téléphone. انت تقدر ما ديرش هادشي كامل، غادي دير ajouter un utilisateur sans compte Microsoft صافي. دونك هنا كدير نون دو utilisateur. نعاودكم على الاكسبيريونس ديالي انا بعدا الخاصه. واحد الوقيته كان نورمالمون بيسي ديالي كنبارطاجيه مع لا فامي ديالي اللي بغاو تكونيكتا ولا شي حاجه. دونك كنت داير لا سيسيون ديالي بالمود باس، وهما حليت ليهم سيسيون اللي سميتها فاميلي. الا نسميها دابا نيت فاميلي وما درتهاش بمود باس. دونك هنا ما كديرش مود باس، كدير سويفون. بغيتي دير مود باس كتكتب اي مود باس هنا، كتعاود طابي هنا انت كرييتيه. بيان سور كتجاوب على هاد لي كيسيون سيكوريتي. داكوغ، دونك حنا ما نديرش مود باس سويفون. يعني مثلا انت عندك بيسي ديالك بغيتي تبارطاجيه مع شي واحد، سكي امبورطون في لا كرياسيون دو نوفيل سيسيون هي هادي. تقدر مثلا عندك دي دوني بيرسونيل، عندك مثلا نوريكم كيفاش. باغ اكزومبل هاد الدوسي ديالي عندي فيه لي فوتو ديالي هما هنا، ما نبغيش يشوفهم شي واحد، كونفيدونسيال شي حاجه ديالي. دونك يا اما غادي مثلا نعطيهم لي دروا داكسي اللي نبقى نشوفهم في الفيديو اخرى حتى هما مهمين، ولا غادي نكري اون نوفيل سيسيون وغنتهنى. ومن الاحسن دير اون نوفيل سيسيون وتهنى كاع. فوالا، دونك فاميلي هو الكونت، سي ان كونت لوكال. هنا عندك الحق ترجعو ادمينستراتور. بيان سور كاين اما utilisateur ستاندار ولا ادمينستراتور. هنا ما كاينلاش ترجعو ادمينستراتور باش تبقى انت هو الادمين، كتخلي utilisateur ستاندار. اوكي فوالا، دونك دابا راه ديجا اجوتي. دونك الا جينا لهنا بريكنا على هنا بلاصه لي utilisateur غيطلع لك فاميلي. نقدروا نتكونيكطاو ليها، سي كونيكتي. بويسكو ما درناش مود باس ما طلب منا حتى لا مود باس لا والو. هنا بويسكو سي اون نوفيل سيسيون كدار لا بريباراسيون دي سيستيم. المهم ندوزو هاد ليطاب هادي.
فوالا كيف ما كتشوفوا حنا دابا كونيكتي في الكونت ديال فاميلي. هنا الا لاحظتوا معايا دابا غندخلو للاكسبلوراتور دو فيشي، بويسكو هذا كونت ستاندار ماشي ادمينستراتور. حنا غادي نحاولوا مثلا ندخلو لشي دوسي ديال الادمينستراتور. دونك كنمشيو لليوتيليزاتور، ها هو لا سيسيون الاخرى ديال ادمين اللي هي ديالي نورمالمون. دابا هذا واحد من فاميلي غادي يحاول يدخل لا سيسيون ديال ادمين. شتي شنو قالوا لي هنا؟ هنا كيطلع لي الميساج ديال vous ne disposez pas des autorisations requises pour accéder à ce dossier. إلا دار لهم كونتينيي غيقولوا لي خصك مود باس، ميم سي ما ديرش انا مود باس، ولكن كاين واحد المود باس اللي كيدار نورمالمون ديال الكونت اللي انا مكونيكتي به. دونك فوالا، دونك ما عندوش الحق يدخل لاي دوسي عندي في لا سيسيون ديالي. دونك هادشي باش مزيان نورمالمون تكريي اون نوفيل سيسيون لشي يوزاتور اخر الا بغيت كونيكتا في البيسي ديالك. و بيان سور لي زابليكاسيون راه كيبقاو، يعني لي دوسي ما عندكش الحق تدخل ليهم، من لي زابليكاسيون كيبقاو، يعني كاع اللي كاينين في لا سيسيون ديال ادمين تلقاهم هنا بويسكو ما مدخل حتى شي ابليكاسيون في سيسيون ادمين ما تلقاو والو، مي نورمالمون راه كيطلعوا هنايا في البلاصه ديال منيو ديماري. دونك فوالا حنا كرينا اون نوفيل سيسيون. كانت هذه الطريقه باش نكريو اون نوفيل سيسيون. كيف ما قلت لكم بلي شي حاجه مهمه اللي ما نقدروا نكونوا ما كنردوش ليها البال ولا كتجينا بلي شي حاجه عاديه، مي او كونترير شي حاجه اللي امبورطونط وغتنفعنا. دونك هذه كانت لا فيديو ديالنا. بيان سور الا عندكم شي كاستيون النيميرو ديالي ها هو تحت في الديسكريبسيون، ولا صيفطوا لي ايميل، ولا كانوا عندكم اقتراحات بالنسبه للفيديوهات الجايين، ولا شي واحد عنده شي مشكل بغاني نهضر عليه في فيديو اخر يخلي لي في لي كومونتير، وان شاء الله نهضروا عليه في شي فيديو اخر. دونك كانت هذه الفيديو ديالنا. السلام عليكم.